لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. سبحانه وتعالى فلنكثر أيها المؤمنون من شكر الله
لله ليزيدنا الله من فضله. نعم مظهرنا هذا وفي مصلانا هذه يدل على شكرنا لربنا، كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: أيها المؤمنون، ورد في صحيح الإمام مسلم عن سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفس محمد بيده، لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم.